اكون او لا اكون، الشهر اللي احنا فيه ده بالنسبه لنادي الزمالك حرفيا اكون او لا اكون. عندك 4 ماتشات هم اهم 4 ماتشات من وجهه نظري لغايه دلوقتي في الموسم. تكسب ال4 ماتشات دول بنسبه كبيره، انا بقول لك انت خطيت شوط كبير جدا في الدوري المصري، وبقيت يعني عديت حاجات كتيره، يعني انت فاهم، انت وقعت منافسين كتير ليك، وبتبعد على الاقرب منافسين ليك بسبب ال4 ماتشات دول. ف4 ماتشات هيفرقوا جامد جدا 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 في المنافسه على بطوله الدوري. ايوه انا مش بافور، انت عارف الدوري لسه طويل، وكان انا مش بافور، انا عارف ان ال4 ماتشات دول هم اهم من بقيه ماتشات الدوري الجايين، يعني هيفرقوا معاك كتير في المشوار بتاعك والله. ايه هم ال4 ماتشات بقى دول، وايه هم مواعيدهم؟ اول ماتش الزمالك والمصري البورسعيدي هيكون في استاد برج العرب، هيكون بتاريخ 13/9. بعديها على طول خبط لزق كده ماتش الزمالك والاسماعيلي يوم 18/9 في الاسماعيليه. يعني انت واخد بالك كنت بتلعب في برج العرب، ومن برج العرب الاسماعيليه على طول، مفيش هزار. مفيش، بص، مع الزمالك مفيش هزار، مفيش دلع، خش على الجد على طول وتكسب، لازم تكسب. بعد الاسماعيلي ومفيش هزار ترجع القاهره، هتلاعب الجونه يوم 23. وبعد ما تلاعب الجونه يوم 23 هتيجي الاهم ماتش، الزمالك والاهلي يوم 29 سبتمبر. واوعى ما تجيش يا اهلي، شوف انا واقع اهو، انا لسه مش مظبط والدنيا مش تمام، بس اوعى ما تجيش، اوعى تخاف زي المره اللي فاتت وما تجيش وتبعت جمهورك وما تجيش انت. فانا مستنيك يا اهلي، بتمنى رجاله نادي الزمالك يكونوا رجاله، واخدين بالكم يا رجاله، وتاخدوا ال4 ماتشات دول اكنهم هم ال4 ماتشات ب4 نهائيات والله العظيم. اقسم بالله العظيم لو كسبت ال4 ماتشات دول هيفرقوا معاك جدا في المنافسه زي ما بقول لك، وهتبعد عن اقرب منافسين ليك بطريقه انت مش متخيلها، وهتريح نفسك كتير جدا الكام شهر الجايين في بقيه المنافسه على الدوري. فاتمنى تسترجلوا وتكونوا قد المسؤوليه، واحنا واثقين فيكم وهندعمكم لاخر لحظه. التوفيق لنادينا الحبيب، وباذن الله الدوري زملكاوي. وبس كده، سلام.